منظار الانف طبعا اللي بنعمل بيه منظار، ادي اول حاجه شايفينها، في عوجه في الحاجز الانفي اللي هو على الشمال دون جامده، عوجه جامده. بنعمل منظار عشان هنعمل له عمليه للشخير طبعا. موضوع سهل جدا بدون تخدير خالص، بدون حتى بنج موضعي ولا حاجه. تيجي نخش جوه اهي، الدنيا مقفوله عنده جوه خالص خالص. ايوه ايوه جميل جدا. دخلنا على اللهاء، ده البلعوم الحلقي، اللهاء ايوه، وعنده مخاط كتير. اللهاء قافله خالص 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 خالص. قربنا نخلص خلاص. بس الحمد لله على سلامتك. موضوع بسيط من غير اي تخدير، والعيان بيقوم يروح على طول. الحمد لله على السلامه. الله يسلمك. اضحك طيب. بس كده خلاص.